في اليوم اللي بعده حسام جاب لي لعبة جديدة، لكن لما فتحتها لقيت فيها ورقة مكتوب عليها: ممنوع اللعب هنا. حسام، شوف الورقة دي. قلت له وأنا مرعوبة: ممكن تكون مسحة مريم. ما تخافيش، الأحداث بدأت تتسارع. كل ليلة كنا نسمع أصوات غريبة، وفي يوم حسام شاف ظل غريب في الحديقة. مريم، شفت حاجة غريبة بره، قال لي وهو شاحب الوجه. ايه اللي شفته؟ سألته وانا قلبي بيدق بسرعة. مش عارف، بس كان شكلها مخيف.